ሰላም ፍትዋትን ክብራንን አመላ ዓለም ትርከው ነይሻናሌ ቤተሰብ ከመይ ትኾኑ ኩሉ ሰላም እግዚአብሔር ይመስገን በወገነይ ሰላምዬ ንስኻት ከመወን በብዘለኽምዎ ሰላምኩም በዛሕ ተረፍ ክብለለይ በዓልት ኩሉ ተስፋእየ እንኳዕ ድማ ናብ ሻናሌይ በሰላም መጻኹም ናይ ሎማዓንቲ ቪዲዮና ዝኸውን ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ ብጣዕሚ ዘሐጉስ ዜና እየሒዘልኩም መጽእ ዝኔኹ ንደለይቲ ወርቂ ወይ ከዓ ወርቂ ክትገዝኡ እንተዝሓሰብኩም እንኳዕ ደስ በለኩም ወርቂ ካብ ማንም መዓልቲ ብላዕሊ በታሪኽ ንመጀመርያ ጊዜ ወርቂ ኣብዚ በፂሑ ርአዮ ኩሉ ጊዜ ቀኒሱ ኢለ ይሰርሕ እየ ከም ሎማዓንቲ ግን ኣይቀነሰን ብሓደ ጊዜ ካብ 100 ልዕሊ 30% ይቅናሽ ገይሩ ዝኒዮ እና ሓንቲ በሓንቲ ክነግረኩም እየ ካብ 14 ካራት ጀሚርና እስካብ 24 ካራት ዘሎ ብናይ ውሽጢ ዓድና ብናይ ደገ ዘሎ ዋጋ ክርኢና እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ንኽትከታተሉ በአኽብሮት ይዕድም ንሻናሌይ ሓደሽቲ ዝኾንኩም ሰብስክራይብ ነበራ ዝኾንኩም ከዓ ላይክ ሸር ብምግባር ንኽተበረታትዑኒ ብትሕትና ይላዎ ላይክ ሸር ንትገብሩለይ ካብ ልቢ እናመስገንኩ እያ ሰናይ ጻንሒት ሰናይ ምክትታል عسي زلفي سيسي يفسحالو الشكيرو عسي زلفي عوترنو مهدور خيبو المتكرو عسي زلفي سيسي يفسحالو الشكيرو عسي زلفي سناي مخيرو تبوط غجي وحلف كيرو كبرت حواتي تملسنا تراخيمنا نينا مبأكاس بمجمرا نريو بعال 14 كاراتي كخون لما عنتي سنة عسراوي كعاجون عسران شو عتن ايز خون زلا مكنياتهم كان معلتنا معلتي سلاز فلالن لو ما عنت على تسنبتيو صباح على تسوني من الوسوني حد شلاقه حيزو كماز سلاز خل بتعملي كورد ويسكو سخنا زبر صباح انا بتعمل تشوكيلني هوغي حاسك عتريا مال اسك عتريا مالتيو لو ما عنت جن واغا ورقي ناي سومون ناي مجرشا سومن على تسنبت مالتيو بعلى 14 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واغا نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار بسبعة 4.85 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا بعشرة شحن شومنتن ميتن 20 شومنتن كشيت وعيد له بزح كي رحقنا بزح وتأورد كيبلنا بقرمة مالي اسكاب 10 شحن شومنتن ميتن نيرو بناي أمريكا دولار دما اسكاب 84 نيرو تزخبره بتعمل كأنيس استغل دمو بسبعة شحن بسبعة شومنتن نيرو نمجمر جزء ورق مسرح كارز جمر 74 بزيحة نمجمر جزء بناي إثيوبيا جنزب بعشرة شحن شومنتن ميتن بزيحة كم لو ما عندك كأنيسو رئيو أي فلتن مالتينا حزون جزء خام الناس حزم مثل وريلا ورقي ناي مجزء حساب نزل لكم انكو عدس لكم مالتيو قتلنا نريو بعد 15 كاراتي كون 15 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واغا ني حنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب8.12 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعام ب10 شحن شدشويتن 75 قرشن كشيت وعيد له ازي نايت ورقي ترى جنزب بتشايو مالتيو قاتلنا نريو بعال 16 كاراتي كون 16 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واغا ني حنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب85 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا ب13 شحن 520 يو كشيت وعيل زلو بعال 16 كارات بتعمي زقرم ورقي كم زيدو كأنسو يلا إحسكو ونيرا اندو እግዚአብሔር ልዎ ናብ 8 ተወሪዱ ወርቂ ኣነ ባዕለይ ገዝ ኣለኹ ማለት እዩ ጸሎት ግበር ካብዚ ብታሕቲ ክወርድ ቀፂልና ንሪኦ በዓል 17 ካራት ይኸውን 17 ካራት بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واغا ني 1 جرام ورقي
بناي أمريكا دولار بتسعة حد النت 8 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا بعشر 4,300 سوسن حمشتن قرشنيو كشيت وعيل زلو إزي نيت ورقي جراميو نيوش تعدي واقع ورق مالتيو 17% كم 200 تايز أكل ورقي صراحة نحرق لكمني 17 كارات كم 266% ورقي كسرح خلو اتي 4 دما اتي 34 دما زتفلالي عينت معدنات برتا برنت كم زينك نحاس نيكل وزت الزبالو حاويسكا زسرحيو ازي دما بطعم طنكارا يغورو مالتيو قصيلنا نريو بطعم تفلاتنتن تفتاونتن زلو عينت ورقي ابيتن بوتا اب ኢትዮጵያ ኢሉውን በአፍሪካ ኢሉውን በዓለም ሀገራት بطعمي تفتاونت ويكع تفلات النزلو عينت كارات بعل 18 كارات يكون 18 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع نيحنس جرام ورقي بناي أمريكا دولار بناي أمريكا دولار بتسعة شدشتن ندب 14 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعام بعشرة حمشت شحن كل 110 كشيت وعيل الله زي نيتورك يطرى جنزة بتشايو 18 كارات انجدي بفلاي إثيوبيا مزحته سبت قرش زلو 18 كارات جزينا نرأي بفلاي دما نبروميس قلبت نمسار نايكس هابل مزحته سوي جزوي إنه 18 كارات ناي كميتي انتاي زاكل برسنت ورك يسرح عند حرائلكمني كميتي بنايوش تعدد تخين ساعن 1% بنايوش تخين دمو ساعن 5% نايوش ناي بحرين تخين ساعن 5% أو وش تعدد ناي إثيوبيا ورك تخين دمو ساعن 1% كميتي ناي ورك نزحنا زحازة أيو مالتيو إنه كم زي مثل كأزيلنا نريو بعل 19 كارات يتخون 19 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع 100 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب100 1.08 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا ب10 شحن 55 قرشن بتشايو كشيت وعيل زلو بعال 19 كارات انجدي ازي ون انتاي زاكل كاميتي انتاي زاكل ناي ورق نصهنا لو انتلكمني 7.5% ناي ورق نصهنا لو اتي 32% دمو اتي 33% دمو كالوس عينت معدنات حاويس كا زسرح عينت ورق يو بطعم طنكاران صبق ورق ني مالتيو قصيلنا نريو بعل 10 كارات يكون بعل 10 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع 100 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب106.83 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا ب16 شحن 100 بتشا كشتو وعيل هلو ازي بناي بهراو بانكو خينو نايت ورقي واقع بتشايو اتورق ونا من معين الديزاين زي تغيرت طره ورقي مالتيو قصيلنا نريو كم تزفلت بفلاي دما بعرب هاجراتنا وبأوروبا هاجرات إلون بإثيوبيا بطعم تفتاونتن تفلاتنتن زلوا عينت كارات ورقي 21 كارات يو 21 كارات بطعمي لسلاسة انكارا حبرو بطعم دس زبلنا بدس لكم عينت حبرك أيركم تسرحوا ورقيو نايزي واقع دما بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع 100 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب100 لك عبيت وين معري بعد سنة حدين كارات بنا إثيوبيا بهراو بانكي بنا يوش تعد جنزو مالتيو بعد سرت شوعت شحن شوعت 145 يو كشيات وعيل زلون قريب بأمريكا دولار أي مزجو كوان يقرتا مالتيو قصيلنا نريو بعد 20 كلتن كارات يكون 20 كلتن كارات بنا إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع 100 جرام ورقي بنا أمريكا دولار ب110.5 سنتيم دولار كشيات كله بنا إثيوبيا جنزب كعا بعشر شومان تشحن 509 كشيات وعيد زلو مالتيو كورات حواتي قصيلنا نريو اسكاب حز رأنا يوم ندس لكم عينات مس كراون تخم ريو مستفاري عينات مجايزات زخون عينات ورقينا رينا حز نريوم دمو نمجايزي زي مكارو جندمان انفستمنت بتعم هواز زخون عينات كارات 23 كارات يوم 23 كارات بنا إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع 100 جرام ورقي ب120 ندبي
85 ሳንቲም ዶላር ክሽየጥ ከሎ ብናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ ከዓ ብ19,435 ቅርሽን እዩ ክሽየጥ ውዒሉ ዘሎ ቀፂልና ንሪኦ በዓል ሓደ ውቅዒት ወይ ከዓ በዓል 24 ካራት ይክኸውን 24 ካራት ብናይ ኢትዮጵያ ብሄራዊ ባንኪ ዝወፀ ዋጋ ን1 ግራም ወርቂ ብናይ ኣሜሪካ ዶላር ብ128.21 ሳንቲም ክሽየጥ ከሎ ብናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ ከዓ ብ20,228 4 ካራት ብ128.21 ብናይ ኣሜሪካ ዶላር ብናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ ደግሞ ብ20,280 እዩ ክሽየጥ ውዒሉ ዘሎ ተስታውሱ ዲኹም ክብራት ኣሕዋቲ 24 ካራት በዓሉሲ ቅድሚ 3 መዓልቲ ብቅድሚ 3 መዓልቲ ማለት እዩ ብናይ ኣሜሪካ ዶላር ክንደይ ሽየጥ ነይሩ ተልኩምኒ ብ132 ነይሩና ኣብ ሓደ መዓልቲ ውሽጥስ 4 ቅርሺ ዶላር መቐናስ ማለት በእውነት ብጣዕሚ ብዙሕ እዩ እውነት የዝብለኩም እና ኣነ ዓመት ኣይገብርን ልዕሊ ዓመት ገበር እየ ዋጋ ወርቂ ናይ ምስራሕ ካብ ዝጅምርና ንመጀመርያ ግዜ እዩ ክንደዚ ዓይነት ቅናሽ ገይሩ እኒሆ እና ደለይቲ ወርቂ ወይ ከዓ ናይ ወርቂ ምግዛእ ሓሳብ ንዘለኩም ግዚኡ ሕዚ እዩ ክብራት ኣሕዋተይ ገዚእኻ ምንሳሕ ዝመስልዎ ነገር የለን ብፍላይ ድማ ዝወስኸ ግዜ ወሲካ ክትሸጦ ከለኻ ብጣዕሚ ኣዋፅነት ዘለዎና ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ ፅባሕ ደግሞ ዕለተ ሰኒ ሓድሽ ዋጋ ይወፅእ ከመይ ንዝል ሸኪለኒ ኢኹ ክሪኦ ማለት እዩ ሓቢርኩምኒ እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልቢ እየ ዘመስግን ብጣዕሚ እየ ዝፈትወኩምን ዘኽብረኩምን ክብራት ኣሕዋተይ ሰሰናዩ ባይ ባይ عسي زلفي سيسي يفسحلو الشكيرو عسي زلفي عودتنو محضور خيبو المتكلو عسي زلفي سيسي يفسحلو الشكيرو عسي زلفي سناي مخيرو تبوط خجي وحلف كيرو زباني كديدة